النبي الله أزكى تعبدي مم رسول الله صلى الله عليه وسلم لما سم الفضل وفخر وسوددي سنگ بني واي موي أما سار من يتل الله بالتوتدي أنا صبي يا رسول الله أما سار من يتل الله بالتوتد تعالى وإني لنبي محمد يا رسول الله مديع كأسخار الخمائلة التي محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم محمد المخروف مايل ومانع وبالاسم مخصوص وصان عن الوسم مجيب مجاب ملتد ملك الدار مدين ومبوس إلى الأرض والهجم سين بامبا رسول الله صلى الله عليه وسلم مدخ النبي المنتخى ساد الإله بيت الإله لا سوى حب الإله حب النبي للإله سورا ساد إلى المدينة المنورة محمد صلى عليه في أمن الصوب سيدنا الإمام نيكتي سيني بارام تكاونا مارغالي مسلما بدت لنا والله محمد فرد يفوت تسمية وفاخ جمن والخدا يا مخنيا على جل من خدا خمون سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم موي سيدنا الإمام عليه الصلاة والسلام دي برام أبل بي سيدنا الإمام عليه الصلاة والسلام موي برام يوفي جيج سيدنا الإمام موي درجة المختار بالمرسلين باعتلاء درجات الرسل موي كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلته هو المتبع njol makka yaa leen gën njol makka yaa leen gën kullu nabiyun wa rasulu yatba'u sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam khalfa wasilatu al mutabba'u ahmaduna ma imal masa baba yanen wali siwana sakha ku ci bëgg ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dangay ñëw ba ci man ne ma man la ma xam ne yaa fi gën a bëgg sayyiduna al-imam alayhi salatu wassalam xanaa xamoo ne sayyiduna al-imam moom soo ko soppee da ngay dem aljana waaye soo ko yaakaaree da ngay dem aljana waaye boo jugee taxaw ca kaw yel bu tàggoog bàkkaar ñëw ba ci man ne ma man la da ngay tàggoog aljana sayyiduna al-imam alayhi salatu wassalam xanaa xamoo ne moom soo ko soppee da ngay dem aljana moom la Sëñ Bamba naan li ahmadal muxtaari ma lam yakuni wala yakunu abadan li munkini jamalahu يسبي الدراء ونرجو يغني عن اغتراء مدلنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لم يلام سيدنا محمد صلى الله عليه ميسر خطي في كل سنة وخير من خدمة المستحسنة لم يخفى كون من خوالي بلا بوبين روضتي والبيت سادا وإله لم يبدو مثل المستوى
سرا وجهرا في البراء يا سمدي سرا وجهرا في البراء يا سمدي مدلنا الإسلام والكفر ما وبالنصيحة لكل سماء مدلنا الإسلام والكفر ما وبالنصيحة لكل سماء يخاض بسائر والباطل من وفي أمن نصب سيدنا الإمام علي أتاه لله في كل زمن صلى الله عليه وسلم خدمته عن الحيوب أسخبات والاستخامة وصفوا وخبار لبان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كون المصطفى رئيسا وبيان لكل من خرف دلاره ساق الخدماء فوق كل رقبات سيدنا محمد من سار الخر كل من خبر محمد صلى الله عليه وسلم مثاله لم يأتي فيما مدى وبر لا يأتي ثبت أن ربنا لم يرد مثله فمثله لا يرد له سعادة له البراء يوم على ولد السواء قاعد سرقل لن سيدنا محمد قاعد سرقل لن سيدنا الإمام قاعد سرقل لن باي فاطمة كم كلسون ورقة سيدنا الإمام قاعد سرقل لن إمام الحرمين سرقل لن بخاتم نبي أنبياء سرقل لن سيد الوراء سرقل لن سنغف سنغي جيرو جين إمام المنتصر سيدنا الإمام برم يوفي جيت مملا سيد بامنان هو النبي والرسول والخليل وهو الأبيب والإمام والدليل أنجل ما كيالين جن جل ما كيالين من موي هو النبي ينين والرسول والخليل ñi ngi jégalu bu baax a baax nag ci yàq-yàq yi wax dëgg yàlla amoon nañ yéene wax dëgg yàlla ñu defaral leen ko ni ngeen